عمرك جربتي الدجاج في الفران بهذه الطريقة اللي غادي نعطيك بالروزمارينو والزعتر يا اختي والزيت بلديه؟ كيجي ولا ألذ. هذا انا غير جربوه على حسابي، انا كنقولها لكم جربوه وتفكروني، غيجيكم احسن دجاج ذقتو في حياتكم. اول حاجة كنقطع هنا روزمارينو، كندير ليه هاد الطريقة هذه بالكراده باش كيجي صغير. وبالنسبة للعطريه اشنو اللي غادي نحتاج؟ عندي هنا الملحة، عندي التحميره، عندي شوية البزار، عندي القزبر حبوب، وعندي الثومه، خير الله ديال الثومه. هادو هما العطريه. عندي شوية ديال الخرقوم، غير شوية فرتيته، حيت حنا ما بغيناش يكون صفر، بغينا الدجاج ديالنا يبقى يجي محمر. واهم شيء هو هاد السكينجبير، هذا عرق، الا ما كانش ديك الساعة ممكن تعوضوه بسكينجبير العادي. حتى البطاطا درت لها نفس التتبيله. غادي نزيد الدجاج ال citron، انا غادي نشرملو معكم دابا. غادي ندير كلشي في واحد الطبسيل باش نشرمل به الدجاج. غنحط دابا يا سكينجبير صافي، وغنضيف هاد العطريه هادي مع الثومه، وغادي ندير الزعتر. الزعتر مهم في هاد الوصفة، تقريبا واحد معلقه كبيرة ونص هكاك، وزويته بلديه. غنديرو خير الله ديال الزيت صافي. غندوز دابا نشرمل الدجاج، نشرملو بهاد الطريقة، كلشي ياخذ حقه من هاد الروزمارينو وهاد الزعتر، راه كيجي زوين بهاد الطريقة. صافي غادي نستفهم بحال هكا، ها غادي نشعل عليهم دابا الفران. ما تنساوش واحد نص ديال الليمونه حامضه ديروها، انا عاد درتها في الاخر هكا في التالي. المهم ديروها مع الشرموله، انا غير نسيتها. وبالنسبة للبطاطا نفس داكشي اللي درتو هنا درتو هنا. غادي نضيف هنا خير الله ديال الزيت، ونزيد عليها الزعتر صافي. وغادي ندخلهم جوج دقه واحدة للفران، من فوق ولتحت خدام الفران. شوفوا تبارك الله البطاطا كيف جات، كتجي محمرة. راه خليت انا بالقشر ديالها، نتوما بغيتو تحيدوه حيدوه، بغيتو تخليوه خليوه. كتجي تبارك الله غزاله بهذيك التتبيله، راه كتجي بنينه البنات، ومع الروزمارينو راه ما نقولش لكم. شوفوا تبارك الله كيف كيجي محمر مقاد من داكشي شهوة منه. شفتوا ما كنحتاج لا نغطيه لا والو، كيبقى هكا كيطيب سخون. هاد البنات سخون، عرفت واحد المذاق فيه خطير كيجي. غير جربوا هذا على حسابي انا.